www.iraqalyoum.net. تعال واوي حبيبي، تعال تعال خذ لك نيته، ما عرفتني؟ لا عيوني، ما عرفتك، منو انتي؟ اني اخت حبيني نور. تعال اليوم اكو تخفيض، البعصة بربع والنيتة بنص. تعال حبيني، تعال الزم الدخل. استفاد خالي، يلا حبيني تعال اخ القحوة مش لرجلها اليسرى اضربها فرنسي. يلا عمري انا مقوم، يلا. اي واوي بغداد، اي دخله دخله حبيبي دخله. يلا حبيني تعال جيب لي الوصلة، راح اتم. تبيت يا حبيني، لزمت الدخل. اي هاي حسب كس امك بسطال حجم 80، العائلة بالنيج فنانين، ابن الدودك ياخذ السحاقيه، انت جاي تريد تغلط علي ولك مو احشي بكس اختك رجلي، وانت تصيح دير بالك علي لا تتلزق ابن العاهره السكسيه، والله لشوي على طيز اختك نفر كباب، وافجر عيري برحم امك واسوي ارهاب، وكل ما انيش بيت تقول لي بعد ابو الشباب، اخو بلعت العير مستنقع تشبه كس اختك واخت الناصري، لان على ابوك لابو الحر، نخلي تشبه اليوم من كس امك تخر، هاي جرأة اخت تنيج مو نجت كس اختك وما دفعت فلوسه، وينقحبه على عيري عروسه، يا ناس يا عالم.